الفيديو ده الست اللي هي بتقلد، يعني بتقلد صاحبتها، جارتها، اختها، قريبتها، ايا كان، زميلتها في الشغل، صاحبتها، صديقتها، ايا كان. تقليد بدون تفكير، بدون اي حاجه. هي ما عليها انها تقلد وخلاص، يعني تقلد بس. فالتقليد ده بقى بيحصل ايه بقى؟ حاجات كتير قوي. اول حاجه بالنسبه للمتجوزه، مثلا تقول لجوزها هات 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 هات، الهات هات عشان فلانه جوزها هات، عندها كذا، جوزها جاب هات هات. كتر ده هيطلق او هيتجوز عليك، ملاش حل تاني. التقليد بقى في الحياه عموما، ده كله، متجوزه، متطلقه، بنت كبيره، صغيره، راجل، ست. التقليد عموما غلط. بلاش نقلد بعض، بلاش نقلد بعض في كل حاجه. يعني انتوا بتقلدوا عمياني، يعني حتى اللبس تقلدوا عمياني. الاكل، فلانه بتاكل كذا انا هاكل زيها. وفي اذواق، في نفس، في حاجه بتليق عليك ما بتليقش على حد، في نفس راحه لكذا، في نفس راحه لا. حتى الخروج، حتى الاماكن، حتى تصميم بيتك، الديكورز بتاعه لازم تقلدي. ما تشوفي الذوق ده حلو انت مقتنعه بيه ولا لا، الناس اللي معاكي في البيت مقتنعه بالذوق ده ولا لا. لازم تشوفي. ما هو في ناس بتعمل حاجه عمياني، تقليد ده بيطلع، يعني بتطلع الحاجه باد، فيري فيري باد، سيئه جدا. فمن ارجوكم ما نبقاش كل حاجه نقلد. بلاش التقليد العمياني، اننا خلاص ما نلغي مخنا ونلغي كل حاجه ونشوف اللي قدامنا نعمله، نسمع نعمل زيه. لا، لازم يبقى فيه مخ. زي الديكور مثلا، في ناس مثلا شقتها، واحد تدخل مثلا، في ناس بيعملوا تلاقي الجدار عاملاه اسود، في ناس كده بتعمل جدار. انا ما بحبش اللون ده، ده خنقه. ده اللون ده يجيب الفقر في البيت. وما تخش تلاقي كده الناس تتخنق. الناس عاوزه تنور، الوان فاتحه، الوان نور كده، بهجه وسعاده، حتى يبقى فال كويس في البيت. اللبس برضو، في واحده مثلا يليق عليها الضيق، واحده يليق عليها الواسع، واحده يليق معرفش تقلد. شوفي انت فورمه جسمك عامله ازاي، انت هيليق عليك ايه. شوف انت جسمك هيليق عليك الضيق ولا الواسع، الايه بالظبط، اللون الفاتح ولا اللون الغامق. في واحده تلاقيها وزنها قد كده، داخله على 100 و 120 و 150 كيلو، ولابسه لي ابيض. طب ازاي التخينه هتلبس ابيض؟ هيخليك انت 300 طن كيلو، مش هينفع. اللي بيلبس ابيض دي بتبقى رفيعه، رفيعه قوي. شوفي الالوان اللي تلاقي عليكي غوامق او فواتح، بس مش واو، مش ابيض، مش تخشي على الابيض على طول كده. دي في الالوان، وبشوف ستات كده تبقى تخينه جدا وتلبس له ابيض في ابيض. يعني مش تشوفي انت عشان لقيت واحده بيض ما لابسه ابيض، ما دي فياعه، تليق عليها انت تخينه، هيليق عليك ازاي؟ ماشي. الاذواق، البيوت زي ما قلت، واحده حاطه لي حته سودا تروح تعملها، هي ذوقها كده، خلاص سيبيها انت تقلديها وتجيبي الفقر ليكي واللي في بيتك، وتخلي راجل يجي يقلب عليكي يقول لك اللون اللي انت مختاره ده، ده انت فيها طلاقك. ايوه بتحصل. انتوا معايا ولا لا؟ لو انا غلط حد يقول لي، صح حد يقول لي برضه، عادي. انا بتكلم كده، يعني انا بتكلم بطبيعتي كده، لان ايه، الحاجات دي بنشوفها وبتفقع المراره، بتخلي الواحد يطلع عن شعوره، يتعصب. الحاجات اللي احنا بنشوفها دي بتخلي الواحد يخرج عن شعوره. وبرضه في العيال تلاقي مثلا ايه، اللي هم العشرينات بقى والعشرينات، الجامعات، البنات تقلد بعض في كله. هي ما تشوفش هي بتعمل ايه، او ده هيلاقي عليها، حتى في الكلام، حتى في طريقة الكلام تلاقيها بتقلد. هي كده مش شايفة قدامها هي بتعمل ايه. والراجل برضه، كبير صغير، بنت كبيرة صغيرة، التقليد. شوفي نفسك، شوفي ده ينفع عليكي ولا لا. اللي انت رايحة تقلديها دي، اللبس ده هيلاقي عليكي ولا لا. شوفي انت وزنك زيها ولا لا، بشرتك زيها ولا لا. الاكل، هي بتاكل كذا، ما يمكن انت عندك مرض لما تاكل الاكله دي تتقلبي، ولا الراجل يتقلب عنده سكر. شوفوا، مش كل حاجه تقلدوا زي الجهل. الجهل، امال العلم والجهل خلقنا ليه؟ الجهل اللي بتقعد تقلد بس. الحيوانات هي اللي بتقلد من غير ما تفكر. البني ادم ليه مخ، بيفكر، بيشوف. بس واحده تعمل دايت، تقول لك انا هعمل دايت، انا مش هاكل خالص، انا صاحبتي قالت لي ما تاكليش خالص، عيشي على كذا، عشان الكلى بتاعتك تقف عن الشغل. لما ما تاكليش يجيلك فشل كلوي على طول كده. الفشل الكلوي هيجي. مفيش حاجه اسمها ما تاكليش، لازم تاكلي بنظام. خسيه اللي تخسي في الشهر 40 كيلو، وانت اللي ما تخسي في الشهر 40 كيلو هتبقى صحتك كويسه؟ ده انت هيجيلك جميع الامراض، الكلى هتقف عن الشغل وعن العمل. بنظام خسي في سنه 6 شهور، لكن ما تخسيش في شهر وشهرين. دي برضو مثال، حالات كتير كده. بيقول تقول انا مشيت على نظام كذا وخسيت 40 كيلو او 30 كيلو في الشهر. ما انت تشوف النتيجه دي حصلت لها ليه.
في بالعقل كده واحده هتخس 30 40 كيلو في الشهر، في الشهر. ليه؟ هتخسي، هتخسي، بس مقابلها الكلى هتقف، كليتك هتقف، مش هتشتغل تاني. خلاص مش تعالي هاتيها تاني. الأمثلة دي بنشوفها، موضوع الخسسان والدايت والرجيم كله بنشوف كده تقليد. امشي الدايت ليه دكتور، تروحي الدكتور شاطر مش أي واحد، ومشيكي على نظام دايت مظبوط. الدايت ما بتاكلي كل اللي انت عاوزاه، كل اللي انت عاوزاه تاكليه. مين قالك ان ما بتاكليش؟ بكميات معقولة، بسعرات معقولة، كل واحدة غير التانية. انت جسم غير التانية، انت ميزانك غير التانية، انت صحتك غير التانية، بيحيلك وبيكشف عليكي، بيشوف انت سكرك وضغطك وكوليسترولك ووزنك وكل حاجة. انت غير التانية، ليكي نظام غيرها، وممكن انت تقعدي تعملي النظام بتاعها ما يجيبش معاكي فايدة. فروحي لدكاترة، دكاترة شطار متخصصين، هيوزنك وهيفحصك وهيكشف عليك وهيشوف انت نظامك ايه تمشي عليه. الناس اللي بتمشي لوحدها وبتقلد التقليد لوحده كده، تمشي على دايت لوحدها من غير دكتور ومن غير حاجة، ده اكبر غلط. انت بتفقدي صحتك، وممكن تقعدي تعملي كده وما يجيش معاكي فايدة كمان. ليه؟ لان انت وزنك وجسمك غيرها، الاجسام مش زي بعض، الهرمونات مش زي بعض، الجينات مش زي بعض، تقبل الجسم ده غير تقبل الجسم ده. لازم يكون حد فاهم ومدرك. التقليد بلاش، تقليد الناس عمياني، بلاش التقليد في اي حاجة، في اي حاجة حتى لو حاجة صغيرة بلاش. حتى العيال الصغيرة تلاقي واحدة مدخلة ولادها بس، لا ده افرض انت واحد دخل مثلا لغاية، واحد دخل الحكومة، واحد خاص، حتى في العلم واحد علم واحد ادبي، افرضي ده دماغه غير ده، تدخليه يسقط زيه؟ يعني ده دماغه حاجة وده دماغه حاجة، يدخلوا زي بعض عشان صحاب مثلا؟ ما ده هينجح وده هيفشل بس. مفيش التقليد، ما ينفعش تقلده في اي حاجة كده، ما ينفعش في اي حاجة يحصل تقليد. في حدود، في رينج، في خطوط حمراء بنحطها. احنا في حياتنا كلها خطوط حمراء، والحاجات دي كلها لازم تبقى عارفة ايه المسموح وايه اللي مش مسموح، ايه اللي اعمله وايه اللي ما اعملوش. مش اي حاجة كده قلد. الناس دلوقتي بقت واخدة موضة التقليد في اي حاجة، حتى في التعليم. ولادهم الصحاب لازم يخشوا زي بعض، ده خش علمي ده لا زيه، ده ادبي ده زيه، في ده هينجح وشاطر وده التاني يقعد يبلط، يبقى انت خدت ذنب. كل واحد ليه ميول، مش عشان اصحاب يبقى تفكير واحد، لا. مش عشان اصحاب بيبقوا نفس الدماغ، مش عشان قرايب يبقوا نفس الدماغ، لا. كل واحد يدخل الحاجة اللي هو عاوزها، الحاجة اللي هو حاببها، الحاجة اللي هو هيبدع فيها هيتفوق فيها. مش الحاجة عشان ابن خاله وعمته وزميله وصاحبه وصديقه وعمره وده خاله يبقى يعمل زيه، لا. فشل، ده فشل مش تقليد. ما هو ده التقليد اللي بيؤدي للفشل. زي الدايت، التقليد اللي بيؤدي للمرض. هتفقدي كليتك، وهيجيلك السكر، وهتعي، وهيجيلك امراض الدنيا، وهشاشة العظام بتيجي من كده. في ناس يقولك طول اليوم تاكلي كده بس. انا واحده صاحبتي عملتها ورفعت وبقت ايه، وكيلوات، ايه بالكيلوات في الشهر يعني. زي ما انا قلت بال30 و40 كيلو. لا الديكور، ديكور زي الاراجوزات، تخشي شقه اراجوز او شقه تخنق تكتم الواحد، تلاقي الحاجات ايه. مش شوفي الحاجه اللي انت مرتاحه لها، انت تقتنعي بكده. الناس اللي قاعدين معاكي دول ما لهمش ذوق في البيت. يعني مثلا اللي قاعدين معاكي سواء امك ابوك اخواتك جوزك عيالك اي حد، الناس دي ملهاش راي مثلا؟ مش لازم تشاركيهم إيه رايكم ايه، نعمل ديكورات ايه. يبتدوا هما يختاروا معاكي ويشوفوا، انتوا مشاركه، انتوا كلكم قاعدين في بيت، مش قاعده اونلي لوحدك. ده حتى يا شيخه لو لوحدك شوفي الحاجه اللي نتيجتها هتبقى حلوه عليكي، هتهدي اعصابك. ما انت ممكن تقلدي النهارده حاجه وتعملي ديكور النهارده، تيجي انت تندمي تقولي انا جالي اكتئاب، ده انا مش طايقاه، انا اللي عملته في نفسي ده. فكروا، فكروا قبل ما تعملوا الحاجه، اسالوا استشيروا قبل ما تعملوا الحاجه. مش كل حاجه تقليد. فيديو ده بلاش تقليد، ارجوكوا رجاله وستات بنات شباب ولاد، بلاش تقليد. فكروا الحاجة المناسبة ليكوا، انتوا عاوزين ايه، هل مقتنعين بالحاجة دي ولا لا. واستشيروا اهل الخبرة والناس اللي بتفهم، عشان ما ترجعوش تندموا وتخسروا خسارات ما بعدها خسارة. اللي بتخسر صحتها بتعمل دايت دي، كليتك مين هيجيبها لك تاني؟ الكلى دي لو راحت خلاص صحتك انتهت، انت متي اساسا. انت لو عملتي ديكور في بيتك وكلفتي قد كده هتجيب المبلغ ده تاني؟ ده الحاجة بتيجي بصعوبة. وهكذا على المنوال، اللي دخل وقال لصاحبه ودخل كليه كذا ولا دخل علم كذا مستقبلك ضاع، هترجع مستقبلك تاني وانت مشيت ورا واحد؟ فبلاش، بلاش التقليد. هو ده كل الخلاصه من الفيديو ده. انتوا يا تشيروه بقى للصحاب والجيران والقرايب والزمايل وكده. ليه؟ عشان الكل يستفيد والمعلومه تعم مع الكل، عشان كل الناس ايه تستفيد ويكتسبوا خبره من بعضهم.
احنا بنقول نو تقليد، بلاش تقليد، بس مش اكتر. اعملوا الصح. الفيديو ده عجبكم اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس. ليه؟ عشان كل فيديو بنزله يوصل لكم. اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس. سلام.